بسم الله وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا بسم الله بسم الله وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء زي كده وإنك لتهدي
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.